السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في مطبخ أسماء بيشا، عودة جديدة إن شاء الله. اليوم جبت لكم بتي بان منزلي بعجين المورق، كيجي رائع جدا مثل المخابز أو أحسن. مرق بعجين مورق سهل، وخليكم معايا باش تشوفوا التفاصيل ديال هاد البتي بان. هنايا اول حاجه في قصريه كنوجدوا المقادير الاولى اللي عندنا هنايا. اولا واحد 500 غرام من الدقيق الابيض، يكون نوعيه جيده ويكون منخول، ضروري يكون منخول ويكون نوعيه جيده باش يعطينا نتيجه احسن. ثم هنايا عندي واحد البيضه، الحجم هنايا اختياري، ممكن ديروا بيضه كبيره او صغيره ماشي مشكل. ثم هنايا عندي ملعقه كبيره من الزبده، تكون من الاحسن تكون حيوانيه ديال الاكل باش تعطينا طعم زوين. وعندي هنا ملعقه كبيره ممسوحه جيدا من خميره الخبز، تقريبا واحد 8 غرام. وعندي في الاخر هنايا شويه ديال الملح باش غادي نصحح الذوق مع السكر سنيده صافي. وعندي هنايا نصف كاس من السكر سنيده، ما يعادل تقريبا واحد 100 غرام. انا هنايا عبرت بكاس العنبه عطاني نص كاس، يعني تقدروا اللي ما عندهمش الميزان يعبروا بنص كاس صافي. وعندي هنايا ماء دافئ باش غادي نجمع العجين. وغادي نبدا اول حاجه نوزع هذيك البيضه مع الزبده، وكنحاول ندخلها في الدقيق صافي، وكنخوي شويه الماء بشويه بشويه. واعتذر هنايا مشى لي واحد المقطع صافي. الاساس ان العجين تكون يعني مجموعه وتكون رطبه، غير ما تكونش كتلصق. كيف ما كتشوفوا بعد ما كنحيدها فوق القصريه راني كنعطيها شويه دليك في سطح العمل، وغادي تشوفوا القوام ديالها غادي يبان لكم. يعني ضروري العجين تجي رطبه ضروري باش تجينا زوينه في الكرواسه، او عفوا في البتي بان. هنا عندي الزبده ديال المارغرين خاصه بالترق 250 غرام، والنوعيه اللي كتفضلوها ممكن تستعملوها ماشي مشكل. الاهم هو انها تكون خاصه ديال الترق صافي. كنديرها في هاد بابي كويسون، ثم كنقادها بالدلاك بهذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا باش تساعدني ملي غادي نديرها وسط العجين. هنايا عاوتاني في سطح العمل غادي نرش شويه ديال الدقيق، وغادي نجيب العجين مباشره ما كنخليوهاش ترتاح، غادي نسرحها مزيان. كيف ما كتشوفوا كنبقى نمسح هذوك الزوائد ديال الدقيق اللي كيكونوا فوق العجين صافي. كنولي نسرحها شويه هكا بالطول وبالعرض. وغادي نجيب الزبده كيف ما غتشوفوا غادي نحطها في الوسط، وغادي نجبد هاد الجوانب نحاول نقادهم ونسد كيف ما كتشوفوا بهذا الشكل هذا. نحاول نسد مزيان باش ما تخرجش ليا الزبده وصافي. وغادي نحاول كيف ما كتشوفوا هنايا كندلك العجين بهذه الطريقه هذه، وكنبقى نسرح فيها شويه بشويه. اولا كنبداو دائما بالطول، ثم كنبداو بالعرض، ومره مره كنرشوا بالدقيق باش ما تلصقش لينا العجين في سطح العمل وما تخرج الزبده. وهنايا ملي كنبقاو نسرحوا كنشوفوا الجوانب اللي ما كتوصلهمش الزبده كنحاول نسرحهم مزيان صافي. بشكل عادي كنبقى نسرح الطول وبالعرض. والا لاحظتوا ان هذه العجينه ما كتجيش بحال هذيك العجينه اللي كنت حضرت معكم ديال الفيوطاج، هذه ديال الكرواسون والبتي بان كتكون رطبه، غير هي ما كتكونش كتلصق. يعني ماشي كتكون عاوتاني ديك العجينه ديال دوك الفطائر اللي خصهم يجيو يعني قطنيين، لا غير تكون رطبه باش تجي زوينه وما تجيناش مدقصه صافي. كنبقى نسرح فيها كيف ما كتشوفوا بالطول وبالعرض حتى كنحصل على القياس اللي غادي يناسبني. وغادي تشوفوا معايا هنايا بالنسبه للبتي بان كنديروا 3 ديال ليتور او 4. انا هنا غادي ندير 4، وعوض ما ندير كل واحد بوحدو غادي نجمع. هنايا درت دوبل تور كيف ما كتشوفوا باش كنسهل عليا العمليه دغيا دغيا كنساليهم صافي. كنعاود نرش الدقيق في سطح العمل وغادي نبدا نسرح فيها بالطول مزيان. وهاد المرحله هذه دغيا دغيا كتسالي لان هاد الدوبل تول اللي درت كيسهل العمليه عوض ما ندير كل واحد بوحدو صافي. بنفس الطريقه كنعاود نسرح العرض مزيان وبشويه بشويه. ما نحاولش نخرج الزبده، الا خرجت لكم شويه ماشي مشكل، ممكن تغطيوها بشويه ديال الدقيق صافي حتى كنحصل عاوتاني على العرض اللي بغيت. وكتبان لي الزبده كتدخل مزيان وكتسرح مزيان
كامله. صافي عاد غادي نتني عاوتاني دوبل تور، التنيه الاولى والثانيه صافي، وغادي يعني نساليو في هذه المرحله هذه كيف ما كتشوفوا معايا. ودائما كنحاولوا نسدوها كيف ما سديناها في الاول نحاولوا نسدوها، يعني ما نديروش مره في اليمين ومره في اليسار عفوا. صافي كيف ما كتشوفوا معايا غادي نقطعها معكم باش تشوفوا التوراق ديالها راه كيجي ناجح كيف ما كتشوفوا معايا. كتوضح الصوره، راه كتشوفوا خط ديال الزبده وخط ديال العجين، خاص هكا يجيكم التوراق ديالكم. مهم جدا هذه المرحله، هي اللي كتعطينا الامل ان البتي بان او الكرواسون ديالنا غادي ينجح. وصافي هنايا غادي نجمع العجين في فيلم اليمونتير وغادي ندخلهم للثلاجه. علاش هنايا غندخلهم للثلاجه؟ لان عندي الحال سخون وضروري خصها تبرد واحد شويه، على الاقل تقريبا واحد 10 ديال الدقائق. الا كان الجو بارد ماشي مشكل، يعني كنستعملوها في ساعتها، ولكن دابا مع الجو عندي شويه سخون، يعني نخافوا لا الزبده تخرج لينا ملي غادي ندلكوها مره اخرى. صافي كيف ما كتشوفوا غندخلها شويه ترتاح ونخرجها. صافي هنايا بعد ما خرجتها من الثلاجه واحد 10 دقائق خليتها ترتاحت شويه، صافي غادي نعاود نرش شويه ديال الدقيق في سطح العمل كيف كتشوفوا. ودائما هانتوما كيف كتشوفوا معايا غادي نبداها بالطول وبالجهه اللي كيبان فيها التوراق، نبدا نسرحها شويه بشويه عاوتاني في الطول. هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا بهذه الطريقه هذه. صافي وندورها تاني للجهه الاخرى. الدقيق ما تحاولوش تكثروه بزاف، غير شويه باش ما تخرجش لنا الزبده، لانها ملي كتخرج في سطح العمل كتخسر لينا التوراق، يعني ما كيجيش زوين. وكنبقى نسرحها شويه بشويه كيف ما غادي تشوفوا معايا حتى نلقاو هذاك الطول اللي بغينا نسرحوا به البتي بان ديالنا. فعلى هذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا. صافي بعد ما سرحتها غادي نجيب واحد السكين اللي غادي نقطع به الاطراف والجوانب، وهادو ما كنلوحوهمش، نقدروا نستعملوهم يعني بحال لي شنيك ندوروهم ونطيبوهم ماشي مشكل، او ندردروا عليهم السنيده حتى هما كيجيو زوينين في الفران، يعني ما نضيعوهمش. صافي كنحاول نقطع الجوانب باش تجيني الكرواسه مقاده. وانا هنايا غادي نعبر بالمسطره، ممكن تعبروا باي حاجه. بالنسبه اللي عنده هذاك الشوكولات باطوني راه كيعطي الطول هو هذاك. انا هنايا درت 7 سنتيم في العرض. صافي من الاحسن تعبروهم باش يجيوكم قد وكيف ما كيديروا الناس اللي كيخدموا في المخابز، يعني كيديروهم بالعبار باش كيجيوهم قد. فهادو راه كيجيو احترافيين وكيجيو رائعين جدا. وصافي غادي نبدا نقطع فيهم كاملين باش يجيوني قد حتى كنساليهم. وانا هنايا تقريبا عطاتني واحد 10 ديال البتي بانات، لكن انا هنايا راه درتهم كبار. صافي كناخذ هنايا الشوكولا. انا تعمدت ندير هذه العاديه لان ماشي كلشي كتوفر عنده ديك الباطوني الخاصه بالبتي بان. وصافي هنايا عندي اصفر بيض مع شويه ديال الخل كندهن به كاع الطرف ديال العجين كيف ما كتشوفوا راني كنروليها بهذا الشكل وما كنزيرش. الطرق ديالها شفتو كي كيبان مزيان. غادي ندير معكم واحده اخرى كيف ما كتشوفوا راه ما كنزيرهاش، غير كنروليها صافي فقط بهذا الشكل هذا وكنخليها، ما كنزيروش. كنأكد عليها باش تلقى البتي بان فين تخمر لينا. صافي بهذا الشكل هذا وكنسدو عليها. اصلا هذاك اصفر البيض كنسدو به البتي بان باش ما كتحلش لنا ملي تخمر. صافي ونبقى مستمره بهذا الشكل هذا. راه كنجبد ديك الاخرى كنعاود نردها الثلاجه بين ما كنسالي الاولى، كنجبد الثانيه حتى هي كنسرحها بنفس الطريقه اللي شفتوا معايا في الاول. وصافي كيف ما كتشوفوا درت لهم نفس الطريقه نفس العبار، وغادي نبقى معاهم بهذا الشكل هذا حتى كنكملهم كاملين. وهنايا جبت واحد لاطا ديال الفرن اللي فرشت ليها ورق طبخ، وغادي نستفهم بهذا الشكل هذا ونحاولوا نبعدوهم لانهم غادي يزيدوا يضاعف الحجم ديالهم باش ما يتلصقوش لينا. وغادي نكمل الباقيه نديرها في الطاوه الاخرى.
وصافي. وغادي نخليوه هنايا البتي بان ديالنا يخمر. الا بغيتو تخليوه يخمر تقريبا غيدي معكم واحد المده ديال ساعه، لان دابا الحال سخون. او سخنوا الفران وطفيوه ودخلوهم. وهنا كيف ما كتشوفوا خص ضروري نبعدوهم باش ما يتلاصقوش. صافي بعد ما خمروا لي انا هنايا درت اصفر البيض اللي شفتوا معايا مع شويه ديال الخل باش كنحيد هذيك الزفوره ديال البيض. ثم كنحاول ندهنهم وما كنقربش اصفر البيض للجوانب، هذيك الجوانب اللي كيبان لكم فيهم الطرق ما كنحاولوش نوصلوا ليهم لا دوري ديال البيض باش ما كيفسدش لينا داك الطرق ملي كيكونوا كيطيبوا. صافي. وفي هذا الاثناء كنكون مسخنه الفران مزيان على 360 درجه. صافي بعد ما كيسخن ليا مزيان كنهبطوه ل 180 وكنحطوا لاطه ديال الفرن في الوسط كنشعلوا عليهم من الفوق ومن التحت. صافي. وكنخليوهم يطيبوا على خاطرهم حتى كيتورقوا مزيان. بالنسبه للفرن الغازي كنشعلو حتى كيسخن مزيان، ثم كنشعلو غير من التحت حتى كيطيبوا، عاد نشعلو من الفوق ونخليوهم يعني على عافيه مهيله 180 درجه. صافي. واللي عنده الفرفاره من الاحسن ما يخدمهاش، وكيديو تقريبا من 20 حتى 25 دقيقه على حسب كل فرن. وصافي. هنايا بعد ما كيطيبوا معايا شفتوا كيجي داك الطراق باين وكيجي ناجح 100%. كيف ما كتشوفوا راها مرقه جدا وكتجي طايبه مزيان. غير حاولوا نتوما ما تزيدوهمش شويه الطياب، لان انا غير غفلت عليهم واحد شويه وبانوا محمرين، لكن ماشي مشكل. كيف ما كتشوفوا الطرق ديالها كيجي باين، نتمنى يكون واضح لكم. وكيجيو يعني طيبين مزيان. كيف ما قلت لكم نقصوا درجه الحراره الا بغينا الكرواسه ديالنا تنجح لينا، او عفوا البتي بان. وهذا العجين بالاحرى راه كنصاوبوا به البتي بان والكرواسه بحال بحال. وهنايا كنقسم معكم وحيده غادي تشوفوا هنايا عند الداخل راه كتبان سخونه، وكتشوفوا الطرق ديالها من الداخل كيف كيجي. ونتمنى منكم تجربوا هذا البتي بان لانه كيجي رائع وكيستحق التجربه ديالكم. وان شاء الله غادي ننجح معكم من التجربه الاولى. الى عجبكم الفيديو ما تنسوش تطلعوا الاكبر عدد من اللايكات، واللي مازال ما اشتركتش في القناه كنقول لك اشتركي وفعلي زر الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالي. واي اقتراح بغيتو نصاوبوا معكم ممكن تخليوه لي في التعليق، راني كنقرا كل شيء. وكنشكركم مره اخرى جزيل الشكر على المتابعه وعلى التشجيعات ديالكم. حتى الفيديو جاي ان شاء الله. مع السلامه.